في هذه الحلقة من الحلقات المخصصة للكلام عن التراث الثقافي اللامادي في سوريا، سنتكلم عن الرقص التقليدي. وعندما نقول الرقص التقليدي فنحن نعني الشقين اللذين يتم من خلالهما تقديم هذا الرقص، وهما الرقص الدنيوي والرقص الديني. لابد في البداية من التذكير بما هو الرقص بشكل عام، ونقصد طبعا الرقص التقليدي بمعنى الذي تقوم به الجماعات أو الأفراد ضمن الجماعات. الرقص في البداية هو تعبير عن طوق الإنسان للتحرر من القيود التي تكبل حياته، وهو أيضا تعبير عن الفرح بجني المحصول، الفرح بقدوم الربيع، الفرح بالسنة الجديدة، والفرح بالأعياد. وهو قبل هذا وذاك انتماء، تعبير عن انتماء ثقافي. فالفرد عندما ينخرط في رقص جماعي فإنما هو ينخرط في التعبير عن هوية ثقافية، ويكون قابلا ومتحمسا لهذه الثقافة الجماعية. إذن انطلاقا من هذا يتم الكلام عن الرقص التقليدي، وسنبدأ بالكلام عن الرقص التقليدي الدنيوي في سوريا. الرقص الدنيوي هو حركات يقوم بها الناس للتعبير عن العمل وعن قوتهم المبذولة في العمل، ولذلك فهو مرتبط كثيرا بالزراعة كما قلنا وبالأعمال الجماعية. يتأثر بكثير من العوامل، يتأثر بعوامل البيئة، يتأثر بعوامل المناخ، يتأثر بعوامل العقائد الاجتماعية والثقافية المحيطة به. وكمثال على تأثره بالبيئة وبالجو العام التي تتميز به هذه البيئة وبالجو الاجتماعي أيضا، نذكر مثلا أن الرقص التقليدي الدنيوي في سوريا يكون سريعا في المناطق الساحلية، ويكون هادئا ورزينا ووقورا في مناطق حلب، بينما يكون متميزا بالعنفوان وبالقوة وبالتعبير عن الحرب في مناطق البادية. أولى أشكال الرقص الدنيوي الدبكة المنتشرة جدا في سوريا، والتي تشبه الكثير من الرقصات في حوض المتوسط. هذه الدبكة تتميز بأنها تقام على حلقات. الحلقات تجمع عددا من الناس قد يكونون من جنس واحد في بعض المناطق حيث يمنع الاختلاط أو لا يحبب الاختلاط، وقد يكونون من جنسين مختلفين في الأماكن التي لا تجد غضاضة في اختلاط الرجال مع النساء. يقوم الراقصون والراقصات المشاركون والمشاركات في حلقة الدبكة بالتزام خطوات ثابتة وحركات ثابتة في الجسم، ويلتزمون بالإيقاع الذي يحدده الموسيقي المشارك في الحلقة، إما من خلال ضربات الطبل أو عزف المزمار. وتصاحب الدبكة طبعا أغاني تكون عادة أغاني تراثية محفوظة من الآباء والأجداد، أو قد تكون مرتجلة وشرطها الأساسي أن تحافظ على الإيقاع. تنتشر الدبكة انتشارا واسعا جدا في سوريا، وأعتقد أن هذا الانتشار يعود إلى سببين. السبب الأول أنها دبكة حيوية، والسبب الثاني أنها تعبر عن ثقافة، إما ثقافة جهوية تعود إلى منطقة محددة، أو ثقافة قومية تعود إلى ثقافة قومية محددة.
كمثال على ذلك نجد الدبكات بأسماء المناطق: الحورانية، القلمونية، الشامية، الديرية، الساحلية. أما في الدبكات القومية فنجد لدى الآشوريين مثلا دبكات الشيخاني والخكة والتزلامي والجوباري. وكذلك نجد عند الأكراد الدبكات الكردية المعروفة بأسماء السورانية والكرمنجية والسيكاف والهورزي. وتختلف الدبكات أيضاً باختلاف الإيقاعات المستخدمة بالرقص، والتي تعتمد بشكل أساسي على خطوة الدبك. وخطوة الدبك هي الخطوة التي يقوم فيها الراقصون مجتمعين بضرب القدم على الأرض. أغلب الدبكات في سوريا تعتمد على الإيقاع السادس، أي أن خطة الدبك تأتي في الخطوة السادسة. لكن هناك دبكات تعتمد على الإيقاع الرابع مثل الدبكة الآشورية، أو الخامس مثل الدبكة البرزية في حماة، أو السابع مثل دبكة اللوحة في الساحل، أو حتى 11 مثل بعض الدبكات الكردية. تمتاز الأغاني المصاحبة للدبكة عادة بكلماتها البسيطة وبألحانها الموقعة الثابتة، ولكن أيضاً وأهم من هذا وذاك بأنها تتكلم اللهجة العامية الخاصة في المنطقة، فهذا ما يشيع فيه هذا الجو المتآلف وهذا العنصر الذي يسمح بالتماسك الاجتماعي، والذي تعبر من خلاله الدبكة عن هذا الانتماء الثقافي الجماعي. هذه الموسيقى يقوم بها عادة موسيقيون محترفون معروفون في المنطقة، ويلبسون ثيابا تقليدية مناسبة للحفل أو للاحتفال أو للرقصة. لكن الآن بدأنا نشاهد في كثير من الأماكن غياب هؤلاء الموسيقيين وانتهاء هذه الظاهرة لصالح الآلات الكهربائية الجديدة مثل الأورج الكهربائي والسنتيزر، التي تفقد الكثير من خصوصية هذا التراث. الشكل الثاني من الرقص الدنيوي الذي سنتكلم عنه هو الرقص العربي. والمقصود بالرقص العربي في السياق السوري هو ذاك الرقص الذكوري الذي تتسم حركاته بالرصانة والوقار. يقوم الرجل الذي يود المشاركة في الرقص بحمل منديلين، ويبدأ برفع الذراعين إلى أعلى القمة، إلى أعلى الرأس قليلا، ثم يبدأ بحركات مروحية وحركات انثنائية بشرط ألا يثني جسده، يعني يبقى الصدر مرفوعا تعبيرا عن الوقار وعن الرجولة وعن الرصانة. أي حركة في هذا الرقص تدل على الدلال والغنج كحركة الخصر مثلا تعتبر شائنة ولا تحبذ أبدا في هذا الرقص. لذلك يكاد يكون هذا الرقص محصورا على الرجال، ولا تحب النساء المشاركة به، أو قد لا يسمح لهن بالمشاركة به. هذا الرقص هو بشكل خاص موجود في مدينة حلب ومحيطها. في التجمعات التقليدية
والاحتفالات التقليدية يقوم الرجال الراغبون بالرقص بلبس ثياب خاصة مطرزة، الثياب العربية التقليدية، ولكن يمكن أيضا للرجال أن يشاركوا في هذا الرقص بثيابهم الحديثة. النوع الثالث من الرقص الدنيوي الذي سأتكلم عنه الآن هو ما أسميه بالرقص المديني نسبة إلى المدينة. وفي هذا النوع من الرقص سأتكلم أولا عن الرقص الشرقي أو ما يعرف بالرقص الشرقي. والرقص الشرقي عادة تقوم به النساء، يتميز بالدلال والغنج، وهو منتشر جدا في كل البيوتات العربية ربما على امتداد العالم العربي، وذلك بتأثير من السينما العربية التي استخدمت كثيرا هذا النوع من الرقص ونشرته، ولكن أيضا بسبب جمال هذا الرقص وخفة روحه، وأيضا انفتاح المجتمعات على الحداثة التي سمحت بالاختلاط بين الرجال والنساء. جواب وطمني، ولو انه عتاب لا تحرمني، وابعتلي جواب، ابعتلي جواب وطمني، وغيابك طول بستنى، وقلبك مال تتهنى، غيابك طول بستنى، وقلبك مال تتهنى، وإن كنت هويت ونسيتني وعليا جنت مرعتني، وإن كنت هويت ونسيتني وعليا جنت مرعتني، وإن كنت هويت ونسيتني وعليا جنت مرعتني. ضمن هذا الرقص الشرقي سأتكلم عن رقصة خاصة بسوريا. هي لم تكن في الأصل نوع من الرقص، وكانت في الأصل مقطوعة موسيقية لعازف العود السوري الشهير عمر نقشبندي، أخذها من التراث المديني في حماه. هذه المقطوعة هي رقصة ستي، وقد أصبحت رقصة ستي كأنها جنس من الرقص خاص بالمدن السورية، وإن كان قد انتشر خارج المدن حتى أصبح فعلا رقصة سورية. تتميز هذه الرقصة التي تقوم بها النساء من كل الأعمار فحسب، تتميز بحركات خاصة بالذراعين وبالأصابع، إذ تكون ذراع مرفوعة إلى الأعلى بشكل عمودي، وتتعامد مع الذراع الأخرى المنبسطة بشكل أفقي، ثم يجري التبديل بين الذراعين من اليسار إلى اليمين مع حركات في الأصابع، ولكن مع ثبات في الجذع، فلا توجد فيه انحناءات ولا انثناءات، وإن كان يوجد فيه حركات في الأقدام متميزة ثابتة منتظمة
فحسب. وكيف بدي يطير وجناح مالي يا ويلي يا ويلي يا ويل حالي. النوع الثاني من الرقصات المدينية الذي سأتكلم عنه هو رقصة السماح. ويقول بعضهم إنها جاءت من الصوفية البكتاشية التي كانت معروفة في جنوب غرب تركيا وما زالت حتى الآن، وانتقلت من ذاك المكان إلى شمال غرب سوريا وتحديدا إلى مدينة منبج. وربما تكون هذه النظرية هي الأصح. في مدينة منبج قام الشيخ عقيل المنبجي بتحويل نغمات الألحان والأناشيد الدينية التي كانت تقال في الحضارات الصوفية إلى حركات في الأقدام، حركات تؤدى بالأقدام. ويقال إن تسمية السماح جاءت من هذه الحضارات. وذات مرة وفي مناسبة دنيوية أقامها الناس في المنطقة، أراد أحد المريدين من الذين يتبعون الشيخ عقيل أن يؤدي هذه الرقصة في الاحتفال، فمنعه الشيخ، إلا أن بقية الشباب المتواجدين في الحفل صاروا يصرخون ويتوددون للشيخ ويقولون له: يا شيخ السماح السماح، أي أعطه السماح لكي يرقص لنا. وهكذا كان، فأخذت الرقصة اسمها من هذا السماح الأول الذي انتقل به الرقص من الحيز الديني إلى الحيز الدنيوي. بعد هذه الحادثة الأولى التي جرت في منبج، انتقل رقص السماح إلى الفضاء المديني في مدن أخرى. ويقال إن الشخصية السورية المدنية المعروفة فخر البارودي كان ذات مرة في حلب وشاهد هذا الرقص فأعجب به، وطلب يومها من الموسيقي المعروف والشيخ الشهير عمر البطش أن ينقل هذا الفن إلى دمشق. عندها كان هذا الرقص خاص للرجال، لكن فخر البارودي طلب من مدرسة دوحة الأدب التي كانت تديرها المربية عادلة بيهم الجزائري بمساعدة ابنتها رائدة الحركة النسوية السورية الأميرة أمل الجزائري حفيدة الأمير عبد القادر الجزائري، طلب منهما أن يدرسا هذا الفن، هذا الرقص في مدرستهما. وكانت المدرسة تضم بنات العائلات الميسورة والمعروفة في دمشق. وهكذا كان، وكانت هذه المدرسة أول معهد يعلم رقص السماح للبنات الدمشقيات. ثم انتقلت العادة إلى بقية المعاهد والمدارس، وأصبحت هذه الرقصة رقصة مدينية دمشقية. وفي عام 1947 قامت بنات معهد دوحة الأدب بتقديم رقصة السماح على مدرج جامعة دمشق. وكانت هذه هي المرة الأولى التي تظهر فيها النساء برقص أمام العامة، واعتبر ذاك الحدث بداية تفتح الحداثة المدينية في سوريا. طبعا لم يسمح المتشددون الدينيون بهذا الأمر، فسارت سائرتهم، وعلى رأسهم كان الشيخ علي الطنطاوي الذي شن حملة شنيعة على فخر البارودي وعلى الشيخ البطش وعلى مدرسة دوحة الأدب. لكن رقصة السماح لم تصبح يوما رقصة شعبية، وبقيت محصورة في المعاهد والمدارس إلى أن ذابت بشكل كامل وما عادت موجودة على الساحة الثقافية السورية تقريبا. أما الشكل القديم منها، الشكل الذكوري الخاص بالحضارات الصوفية، فيقال إنه ما زال يقدم في الحضارات الصوفية
في مناطق حلب وفي حلب نفسها حتى عام 2010. وفي الرقص الدنيوي نتكلم عن الرقص الشركسي، ويعتبر الشركس أن الرقص الشركسي هو المعبر الأقوى عن ثقافتهم القومية بعدما فقدت كل مدوناتهم الثقافية المكتوبة خلال الحروب، حروب القرن التاسع عشر، وخلال عملية التهجير. هناك عدة رقصات شركسية يقوم بها الشركس عادة جماعة. أول هذه الرقصات رقصة القافة، ورقصة القافة يقوم بها شاب وفتاة، وفيها حركات متميزة للشباب أو للشاب وللفتاة. فالفتاة تقوم بحركات تعبر عن الأنوثة والكبرياء، بينما يقوم الشاب بحركات سريعة تعبر عن الفتوة والشباب والعزيمة. الشكل الثاني من هذه الرقصات الشركسية هو الإسلامية أو الإسلامية، وهذه الرقصة تقوم بها مجموعة كبيرة، وهي رقصة حماسية وعنفوانية، فيها الكثير من العنفوان وفيها الكثير من الحركات التي تكون خاصة بالرقص الشركسي. والرقصة الثالثة هي رقصة الوج، ورقصة الوج يقوم بها صفان من المشاركين، صف يضم النساء وصف يضم الرجال، ويتقارب الصفان بخطى ثابتة ويتباعدا بحركات تشبه حركات المقص، بمصاحبة الموسيقى الشركسية مع الآلات الموسيقية الشركسية التقليدية. إضافة إلى الرقص الدنيوي نتكلم عن الرقص الديني، وبشكل خاص الرقص الصوفي. الرقص الصوفي يتماشى مع الفكر الخاص الذي تؤمن به الطرق الصوفية، والذي يتمحور حول فكرة التخلص من مادية البدن ومن نجاسة العالم للوصول إلى حالة الوجد أو الاتحاد والتماهي مع الذات الإلهية. بعض الرقصات الصوفية كانت تستخدم آلات إيقاعية كبيرة مثل الطبل وربما المزمار أحيانا أو المزهر، ولكن الآن لا نجد إلا فيما ندر، أو ربما لا نجد أبدا إلا الدف كمصاحب للإيقاعات الصوفية. أشهر الرقصات الصوفية المعروفة في سوريا والمنتشرة جدا هي رقصة الفتلة الخاصة بالطريقة المولوية. ويقال في التاريخ إن أصول هذه الرقصة ومعناها ومغزاها قد تلقاها جلال الدين الرومي مولانا عام 1244 ميلادية في مدينة قونيا التركية من شمس الدين التبريزي الدرويش العجوز، ومنه انتقلت إلى تركيا أولا، جنوب تركيا، وإلى سوريا والعراق وغيرها. يقوم بالفتلة مجموعة من الراقصين الزاهدين يسمون بالدراويش، وهي رقصة لا يمكن لأي شخص أن يشارك بها من المريدين، بل يجب أن يكون متمرنا متمرسا فيها ومتدربا على حركاتها ورموزها وعلى التوازن في أدائها. وتتميز رقصة الفتلة بالثياب الخاصة التي تستخدم أثناء أدائها. هذه الثياب تحمل مجموعة من الرموز يمكن القول إنها منظومة رمزية كاملة. تتكون هذه الملابس من طبقتين: طبقة داخلية بيضاء اللون نظيفة، وهي مؤلفة من سروال ضيق مشدود فوق، ثم من لباس
مشدود عند الصدر والكتفين، لكنه يتسع في الأسفل ليسمى التنورة ويكون واسعا جدا. فوق هذا اللباس يضعون سترة بيضاء قصيرة جدا ومفتوحة وبدون أزرار. الطبقة الثانية هي طبقة سوداء ومكونة من جبة فضفاضة تغطي كامل الثياب أو كامل الجسم. ويعتمر الراقص على رأسه طربوشا أسطوانيا طويلا مصنوعا من اللباد الخشن، ويكون لونه عادة رمادي أو بني فاتح، ويسمى هذا الطربوش بالكلات أو السكة. لكل قطعة من هذه القطع التي تؤلف ملابس الدرويش معنى أو رمز. فما هي هذه الرموز؟ تحيل قطع الملابس التي يرتديها الدرويش إلى مجموعة رمزية تشير إلى زهده في الحياة. الطربوش هو شاهدة القبر، أي ما يعبر عن الموت. خشونة نسيج الطربوش تعبر عن الزهد بمتع الحياة. اللون الأبيض يعبر عن الكفن الذي يلف به الميت. السترة القصيرة وبدون أزرار تعبر عن قصر الحياة وتفاهتها. الحزام يرمز إلى خط الشمس الفاصل بين العالمين. الحزام المشدود يرمز إلى الجوع والفقر. الجبة الفضفاضة تشير إلى أدران العالم التي يمكن التخلص منها بسهولة. أما اللون الأسود فيرمز إلى الزهد. تبدأ الفتلة بتقدم الراقصين بهدوء وخطى ثابتة نحو الشيخ رئيس الحضرة، وهم يمسكون طرف جبتهم بيدهم اليسار ويضعون يدهم اليمين على القلب، ثم يصلون عند الشيخ فينحنون أمامه بتواضع واحترام، طالبين منه السماح بأن يبدأوا بالفتل أو بالرقص، فيعطيهم السماح بإيماءة من رأسه، ثم يدخلون إلى الحلبة أو إلى مكان الرقص ويتخلون عن جبتهم السوداء التي تشير إلى أنهم تخلوا عن علاقتهم بالعالم المادي، ويبدأون بالرقص بالدوران بعكس عقارب الساعة. يكون الرقص في البداية بطيئا ثم يبدأ يتسارع شيئا فشيئا حسب الإيقاع الذي يفرضه الإنشاد المرافق للرقصة. وفي هذه الرقصة يقوم الدراويش أو الراقصون بمجموعة من الحركات بيديهم. من هذه الحركات الحركة التي يقومون خلالها بضم أصابع راحة اليد ووضعها على الكتفين دلالة عن التسليم على الملائكة الموجودة على الكتفين حسب التصور الإسلامي. وهناك حركة يرفعون خلالها اليد اليمنى نحو الأعلى مع فتح الراحة، ويبسطون اليد اليسرى نحو الأسفل مع الراحة المقلوبة نحو الأرض، وهم يرمزون من خلال هذه الحركة إلى أخذ المدد من الله باليد اليمنى وإنزاله أو إيصاله إلى البشر في اليد اليسرى. ومنهم من يقول إنهم في اليد اليمنى يأخذون المدد من الله والبركة، وفي اليد اليسرى يرمون مبازل الدنيا إلى الأرض. كما ذكرنا تبدأ الفتلة بخلع الجبة والتي تعني التخلص من أدران العالم المادي، ثم توضع اليدان على الصدر بإشارة إلى الشهادة بالوحدانية، وحدانية الله. ويبدأ الدوران بعكس عقارب الساعة، والدوران هذا يشير إلى الطواف حول الكعبة، ويشير إلى دوران الكواكب حول الشمس،
ويشير أيضا إلى طواف الملائكة حول العرش. طقس الفتلة هو أكثر أنواع طقوس الرقص الديني تنظيماً وإحكاماً ودقة، وهو كما قلنا لا يجوز أن يقوم به أي كان. لكننا الآن ومن فترة طويلة نسبياً بدأنا نرى انتقال هذا الطقس من مكانه الخاص، من مكان أدائه الطبيعي في المساجد والزوايا والتكايا إلى المطاعم وإلى المقاهي، فنرى أن بعض الناس يقومون بهذه الفتلة بين وجبات الطعام وعلى موسيقى وإيقاعات ليس لها أي علاقة بموسيقاها التقليدية الأصلية.